Glitch البارح المسخوط كان غادي يموت ليا. كيفاش نشرح لكم باللي هاد الريشة هذه الصغيرة خلاتني حطيت 970 درهم؟ فين ما كيشوف هذا الفرخ ديالي، شي مرات كينفض الريش ديالو، كطيح شي وحده، كيشدها كيشقلبها في السما. تقيه شي جوج ديال المرات. البارح بان ليا كيدير واحد التقيه مجهده بحال مخنوق، وبان ليا عيان، وانا نزرب ديتو لل clinique. قول لهم على البارح اش درنا. اجي عندي، اجي، شنو ضارك؟ شوف لك الرجلين كي كيترعد. خصو programme هذا يبقى يخرج الزنقه. هاد الجلسة في الدار ما مسلكاش. انا قلت لك كل الريش. راك تتبقى فيا صاحبي، ما تبقاش دير ليا بحال هكا. هادي ثاني مرة خرج من الدار، كتستريسيه الزنقه. دار ليا الشوهه في ال clinique حدا الناس، كان خصني نبقى نتمشى بيه بحال شي دري صغير. شنو وقع له هنايا؟ قطعتي ليه هنايا؟ انا سحب لي هادو يلاه كينوضوا. غادي تكون ماما واقيلا كتطيرات مني. شكون قال واحد النهار غادي نولي نهز المشاش نديهم لل clinique تا هما؟ هو كنت يدوزوا الغادي ويديروا التحاليل، كلشي كاين. الحمد لله كان كلشي مزيان، غير شوية د l'inflammation في المعدة اللي خديت لها الدواء ورجعت من بعد ما حطيت 970 درهم.